دينا المضحكات المبكيات نورات كيما هذوما، وانا نعرف الوضعية وعندي ال dossier كامل. مشكورة زميلتنا اروى. النورات هذوما يكوروا في العدم جمعية ولا اروع. باش تتبعوا الليلة حاجة بالحق تبكي بالحق. الجمعية هذه ما نجمش نوصف، ولكن فيها ولاية كيما هذه بسم الله ما شاء الله ما عندهم حتى شيء. هكا الكاميرا قدامك، شنو المطلوب؟ احنا الليلة باش نكونوا معاكم قلبا وقالبا. شنو المطلوب؟ المطلوب ترجلونا دار ثقافة، وترجلونا terrain vestiaires، وترجعونا اخواتنا يقروا وليد وكمال. وليد وكمال قصوا على القراية ذوما، طردوهم القراية. باهي، وليد وكمال باش نقابلوهم وباش نحكيو معاهم وباش نسعاو انه نرجعوهم للقرايه. ال terrain وال vestiaires باش نشوفوا الوضعية، فهمني ولا؟ نشوفوا ال coach. ال coach نتاعكم شكون؟ مدام ضحى. مدام ضحى. مدام ضحى نعرفها. بالله تسامحني دقيقة. تفضل عزيز خويا. كما جاتش مدام ضحى، معناها نحن اللي هي بينا وهي الشارع نتاعنا وهي كل شيء في حياتنا، هي الأمة الثانية نتاعنا نحن. الأمة الثانية في الشارع عندنا. أنا معناها ما وصلني، أنا توا بعيد شر أنا نتعاطى ورانا برشا حاجات، أما هي بعدتنا وجبدتنا وحبت تعملنا stade terrain، وإن شاء الله نوصلوا له للحاجة هذيا. وما عاونتنا، حبت عاونتنا برشا في حياتنا، كان في القراية كان في كل شيء، هي اللي هي بين كل شيء. في القراية كي مثلا كي نبدو ما نجموش نشرو هي تجيب لنا كل شيء، هي تجيب لنا كرارس ما فما حتى شيء بعدها وكرطابة وتجيب لنا كل شيء. توفر لنا اللي أي حاجة ناقصة ماهيش متوفرة لنا. كل بشر يذكر فعله، سبحان الله، والبراءة ما تكذبش. توفر لكم بتاع المدرسة كل شيء. كل شيء. كل شيء عليها هي، نحن ما نعملوا شيء. عم جعفر حتى ال lycée اللي نقرا فيه انا وذا مشيت له خذيت ال emploi نتاعي انا وال emploi نتاعو، قلت لهم ريت يغيبوا غيب انا ولا هم، قلت لهم ما تكلموش ال parents كلموني انا. هي اكثر منهم كيما هم واكثر. خويا انا متشوق اني نشوف المراة هذه ونحبوا نكرموها كيما باش كرموها. انتم كرمتوها، انتم مادام موجودين لهنا وتتكلموا، انتم متربيين ولا تاصل وتقراوا على رواحكم وجيتوا الغايات الصحيحة، فهمتني ولا؟ وبسم الله ما شاء الله، وفيكم واحد هذا الساعة متميز وماخذ الشهادة، تستحقها الشهادة هذه. نستحقها ما نستحقهاش. فهمتني؟ انا معناتها ناكد لك اللي انت تستحقها. هي نستحقها بالحق. هي انا موافق. حتى انا موافق. انت شبيك ما فهمتنيش؟ انت تستحقها الشهادة هذه، يستحقها الشهادة هذه ولا؟ ايه. تستحقها ولا؟ ايه نستحق. خدمت على قريت على روحك. ايه قريت على روحي استحقيتها. انت بتغش عليا؟ لا. مالش بيك يا سيدي؟ يعني انا قلت لك تستحقها. هي نستحقها. ايه. هي. فهمت؟ فهمت. شنو فهمت؟ نستحق الشيء. وانا قلت لك تستحقها. هي على خاطرني ذكي. ايه. ايه فهمت؟ ياسين اسمع، الناس اللي حاضرين لهنا الكل، les techniciens الكل، باش يعملوا لك تصفيقه تاع استحقاق، خاطر انت بطل. وين التصفيق؟ فرحان؟ فرحان. توا نتوكلوا على الله، فهمني ولا؟ عزيز ان شاء الله ربي يبارك لك، juste عندي ملاحظة، تخلي لنا تليفونك وتعطينا العنوان نتاع الدار، فهمني ولا؟ توا نجيوك للدار، ومن الدار نشوفوا كيفاش نمشيو بهذا ال coach ونشوفوا الوليدات هذوما اللي خرجوا من انقطعوا على الدراسة كمال ووليد، ونتبعوكم في التمارين. عندكم match prochainement؟ مع شكون؟ اريانا. مع اريانا، وتو نتبعوا الماتش نتاع اريانا، لازم نشوفوكم عاد صاحبي، عاد ما قلتوا كورجيه واحد. كورجيه. ايش بيك ياسين؟ كورجيه؟ كورجيه. ها باش نشوفوكم في ماتش اريانا. قدرة ربي ما عندك. مانيش خاسرين. شكون باش يفتتح؟ مانيش باش نخسر. ايه؟ مانيش باش نخسر. باهي. عمرها ما صارت لي. باهي. باش تربحوا؟ باش نربحوا. ديما تربحوا؟ ديما نربحوا، ما خسرنا حتى ماتش. باهي. donc باش نمشيو لل coach. ومن غادي نمشيو نقابلوا كمال ووليد، ووليد اسمه وليد، ونحكي وان شاء الله ربي يجيبنا في الصواب، باش نحطوا اليد في اليد وماناش باش نسلموا فيكم، فهمني ولا؟ وان شاء الله مثل ما كان الخير، d'accord؟ توكلنا على الله. معلم ياسين، والله معلم صاحبي. عايش. في بالك تستحق الشهادة؟ في بالي.